اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم عليك باليهود الهنود الغاصبين، وعليك بالنصارى المعتدين. اللهم فإنهم لا يعجزونك بشيء، فأرنا اللهم فيهم عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز. اللهم اجعلهم عبرة للمعتبرين وعظة للمتعظين يا عزيز يا كريم. اللهم من أرادنا وأراد إسلامنا وعقيدتنا ووحدتنا بسوء فأشغله اللهم بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا قوي يا عزيز. اللهم شل أركانهم وأخزي عقولهم وزلزل الأرض من تحت أقدامهم يا عزيز يا كريم. اللهم انصر المستضعفين في فلسطين وفي كشمير وفي بورما وفي كل مكان يا عزيز يا كريم. اللهم احفظهم في إيمانهم وفي أعراضهم وفي أموالهم وفي دمائهم يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.